قوز في ركابي. ها انت، ها شوف شوف، ها جيتك من الاخر. باذن الله الالم غتهنى منه، غتهنى من الالم كيما كان، surtout الناس اللي كيعانيو من الالم ديال الركبة. غنجيكم صراحه، علاش؟ لان هذا تجربوه الناس راه تهناو من الالم، ودعوا الالم. هاو وطبيعه الحال كدير كريم ديال الحرقة حتى هو الركبة. هاو هذا كديرو بالليل، ماساج بالليل، الركبة ديالك تسخن الركبة بالليل، ياك؟ وكدير ديك الليلة مازال غتنعس بدون الم ان شاء الله باذن الله. ولكن باش ما يرجعش لك الالم، باش يعني هذا غيهنيك من الالم، ولكن باش ما غادي تقطعو، باش ما يرجعش لك الالم غتستعمل الكولاجين اللي خاص بالركبه، اللي غادي يقوي لك الغضروف ديالك، اللي غادي يقوي لك العظام ديالك، باش ما يرجعش لك داك الالم غتستعمل collagène articulaire ديال المفاصل. ها هو كولاجين بحري خاص بالمفاصل والعظام. قرا معايا، articulation، cartilage والعظام. ها هو كولاجين بحري، ها هو دهنا. الناس اللي كيعانيو من الالام ديال الركبة، الناس اللي كيعانيو من الالام ديال الركبة، عليكم بهاد ثلاثة هادو. ها هو ال pack اللي خاص بالالام ديال الركبة، ها هو هذا مع هذا مع هذا ومع هذا، وكل واحد الدور. هذا كيحيد الالم، هذا كيحيد الالم، كيهنيك من الالم، هادي كيهنيك عن الالم خارجي، وطبيعه الحال هذا كيخلي باش ما يخليش الالم يرجع. بطبيعة الحال هذا تقدروا تهناو منه، ولكن هذا غتستعملوا واحد المدة باش ما يرجعش لك الالم، باش تقوي العظام ديالك، باش تقوي الغضروف ديالك، وباش يعطيك la souplesse ديال المفاصل. donc هادو اللي بغاة مرحبا، اللي بغاة مرحبا. ها انتم pack اللي غيهنيكم من الالم ديال الركبة، اللي بغاة مرحبا. ها والله يشافي الجميع.